ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. جدا ما شاء الله. ممتاز ما شاء الله ممتاز. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. أحسنت ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك أحسنت ما شاء الله. نعم الوقوف ما شاء الله. نورتم باكستان ما جدا شاء ما شاء الله. ألم يجدك يتيما أحسنت ما شاء الله. ووجدك أحسنت ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما
بارك الله فيك. ما شاء الله. أحسنتم ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. رفعنا لك ذكرك صلى الله عليه وسلم. رفعنا قدرك. الله ورفعنا لك ذكرك صدق